لكن ان انا ابدا السكين بوسترز في سن بدري بيخليني ما احتاجش للجراحه اصلا اوريدي، لان انا بشتغل على تحفيز الكولاجين وبحافظ على جوده الجلد بتاعتي، فباخر احتياجي للعمليات الجراحيه. سمعنا عن RRS وعارفين قد ايه هو فعال في نضاره البشره وشد البشره، طب هل هو ممكن فعلا يبقى بديل لجراحات التجميل؟ جميل قوي. طبعا الار ار اس هو نوع من انواع السكين بوسترز القويه جدا، واللي طبعا كلنا بنسمع عنها كتير قوي. هو في نوعين من الار ار اس، الهاي ليفت واللونج لاستنج. طبعا على حسب كل حاله، في حالات بيبقى الساجنج بتاعها او المشاكل اللي موجوده في البشره قويه، فبالتالي هي محتاجه جراحه. ساجنج يعني الوش واقع بالظبط. اوكي. بالتالي دور السكين بوسترز عموما هنا بيكون مهم قوي، وانا بجهز البشره انها تعمل جراحه سواء قبل العمليه او بعد العمليه، لان انا بشتغل على جوده الجلد. فبالتالي هم بيكونوا متكاملين مع بعض، مش بديل ليها. لكن ان انا ابدا السكين بوسترز في سن بدري بيخليني ما احتاجش للجراحه اصلا اوريدي، لان انا بشتغل على تحفيز الكولاجين وبحافظ على جوده الجلد بتاعتي، فباخر احتياجي للعمليات الجراحيه. طب يا دكتور قولي لنا بقى ايه البروتوكول اللي احنا نقدر نعمله علشان ما نوصلش لمرحله شد الوش؟ اوكي، طبعا السكين بوستر زي ما قلنا الار ار اس في نوعين، الهاي ليفت بنحتاج ان احنا نعمل جلسه، وبعدين بنعمل جلسه بعد شهر وبنقيم الحاله، فبنقدر نعالج المشاكل على حسب المشاكل الموجوده. يعني لو انا عندي تصبغات، عندي مسام واسعه، عندي في وشي نازل شويه او في فاين لاينز، بالتالي انا بقدر عن طريق بروتوكول الار ار اس ان انا اعالج كل المشاكل دي. اللايف ستايل بتاعي والروتين في البيت مهم جدا ان انا اطول النتيجه اللي انا اخدتها، وبقلل احتياجي للجراحات او للفيلرز او المشاكل عموما. اما اللونج لاستنج بستخدمه في الحالات اللي هي بتبقى حقنه فيلرز، فبتحب انها تاخد نتيجه اطول شويه، او هي مش حابه تعمل فيلر بس عايزه تعمل ليفتنج او تعمل كونتور، فبالتالي اقدر استخدم لها اللونج لاستنج. وفي حالات اقدر استخدم لها النوعين مع بعض بحيث اخد افضل نتيجه. You trust every product our passions just unlock the power of nature. We're here to stay for better health and beauty